كمان بدي اتمنى لموقعنا ان شاء الله مش عقبال ال5 سنين، عقبال ال50 سنة وال100 سنة يا رب. ان شاء الله. وكل حدا مثل ما عم نتعب ان شاء الله نلاقي لبعدين، وبس هيك. و good luck زكريا بكل شيء، وميرسي. thank you. نزلتي الخبر هلا؟ هلا بينزل خبر دغري طبعا. لا بس شغل بيختص فينا مها من هيك المها. طب مروق هلا بتحكيها. شو يا لما طمنينا، نزلت الخبر؟ لا يلا هلا شوي بينزل. طيب يعطيك الف عافية. تحية لمها كثير كمان، وهي بتسلم عليك، ونحن بنشكرك على الاتصال لما انبسطنا فيك. merci، bye bye. رح نتابع مع الصور زكريا ومع تعليقاتك طبعا. مين عم نشوف هون؟ دخلك وين ال lunettes؟ سام كيال. وين ال lunettes؟ هيدا ال look الجديد اللي انت اعتمدته. نسيت عند عديله، بوجه له تحية. عديلي ضابط بالجيش، بدي وجه له تحية، وتحية كثير كبيرة لكل شهداء الجيش اللبناني كان حاضر بالحفله. الفنانة الممثلة سهى كانوا كمان وجه لها تحية. بدي وجه تحية للدكتور هراتش كمان اللي كان واقف معنا ودعمنا بهيدا الحفل، تحية كثير كبيرة له. كم فنان تكرم؟ كم مصور؟ كم صحافة؟ كم نجم خلينا نقول. كانوا شي 41 نجم مصور. okay. وشي 16، وجه تحية للزينات الفنانة ايضا، 16 مراسل. نعم. وشي 6 شهداء تقريبا. 6 شهداء. باسمة بوجه لها تحية كمان ايضا كانت موجودة بالتكريم. حبيتي الدروعه؟ المراسلين كان الميكروفون. ايه. فنان زين شاكر كمان وجه صراحة تحية. انت كل شيء بتعمله نحن بنحبه، ونحن معك لاخر خطوة يعني. تسلمي. اكيد الاوربت تحية كثير كبيرة لهم على طول. فراس حليمي، فراس على طول بيغطوا لنا احداثنا وبيتابعوا. نادر القتات، نادر القتات كمان بوجه له تحية ذكرناه. دكتور هراتش كمان. مين وقف حدك كمان زكريا؟ مين اللي استاذ يوسف طرابلسي من جارودي ميديا كمان. مع عمرو كمان اكيد. مين اللي ساعدك ووقف حدك حضرته للحفل؟ اخذ وقت تحضير شهر، شهر 30 يوم تقريبا. بعتبرهم ما كتار صراحة. يعني ركضت ركض، هو المفروض ياخذ اكثر. وجهت تحية للموظفين محمد شعيب ولمال معوش ولبنى فخر الدين وزكريا فحام اللي اشتغلوا على هذا ال event. طبعا بدي وجه تحية، وجهت تحية لهادي حجام من MBC كمان تعاون معي، دكتور هراتش كمان. كمان يعني حتى المصورين كثير ساعدوني يعني. جعفر جواد وقف حدي، رضوان وقف حدي، يوسف عجمي، كلهم كانوا موجودين. يعني عن جد بعتذر، ما بدي اسمي انا. بس فوت باللعبة مشكلة. كلهم بس كلهم الكل كان موجود، كلهم وقفوا حدي. وحتى رواند اتصلت فيي وهن اتصلوا فيي قالوا زكريا بدك مساعدة، بتحب نوقف حدك. بس في شغله كثير مهمة بدي اقولها، بالحفله كان يومتها عواصف. بوجه تحية كثير كبيرة للموظفين.